روحه. رانيا مو موجودة. بسرعة بسرعة خلينا نشرب عصيرنا. هذا سوبر بوبو الخلطة الجديدة وايد لذيذ. هذه عصير فروحة، فروحة نتفة. هذول بس موجودين في عصير تايم. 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 خوي. ترى هالعصير مو موجود، بس موجود بعصير تايم. تايم. تموت تاك. شلون تطلبون عصير تايم وما تطلبولي؟ بعد سوبر بوبو الجديد. الحين عطش عصير سوبر بوبو خلطة الجديدة، بس خلينا بروحنا. هات يا جراني هات. الحمد لله راحت جراني. جراني طلعت تحب سوبر بوبو خلطة الجديدة، وانتوا بعد ذوقوه عشان راح تحبونه. روح لا تخافين، راحت راحت. أقرب شيء يم الكوكب. أنا قاعد أقول الحين أنت قاعد تشير صح؟ إيه. الحين أعطيني reaction من رياكشناتك. حبيبي شنو في؟ لا في واحد ثاني على أم الأبو. يا جماعة أنا أم أبوي كذي ما أقدر أوضح زيادة كذي. خلكم على هالسوالف. تدرون اليوم شنو حلم فيه؟ واحدة يده شنو عندها عصاية وشعرها يغر شنو تركض وراي وتبي تطقني. ولا شفت انا بوبو، انا حلمت بعيوزه قاعده تطقني، ولا عيوزه تتحول الى عائله عدنان، يعني فجاه سبونج بوب شفيق. يعني انا استانست. انا ما قاعد اكذب، ليش ما تصدقوني؟ بوبو حبيبي هذا مو صج وهذا حلم، ما يصير يما تخاف من الحلم. شوفوا شكلها بس تسمع. Okay يعني عمية؟ شكلها السمع مالها وايد قوي. ديروا بالكم، شكلها السمع مالها وايد قوي، تشك ولا بس. خشة المفتاح. جاهزين؟ لا تطلعون صوت، لا تطلعون صوت. يلا يلا يلا، لا تطلعون صوت. صيد واحد فينا كلنا نخسر. صح، خل اقول لكم قوانين. الحين احنا اذا احد فينا انصاد game over، راح نروح day 2. اذا انصدنا ب day 2 game over، راح نروح day 3، وهذه اخر فرصه لنا day 3، واذا ما حصلنا المفتاح احنا خسرانين. جاهزين؟ بص ترى تعرف تسمع. يلا خل نروح ندور المفتاح. في فوق، في فوق، في فوق. لا ما في فوق. لا طالع الصوت. في زرع ماكو. هذا لازم احنا نفوز. اي اي ظهري. اي ظهري. يلا ما لقيت المفتاح؟ وين المفتاح؟ شوف هنا بالزرع ماكو. اي ماكو. ايش بيك؟ عبالك انا Granny؟ اي. ايش فيك هذا من الخوف؟ لا والله كحلت. جاسم انت قاعد تتمشى ولا قاعد تدور مفتاح؟ تدور ما في. ترى هي عمية بس مو صلخة. دورة وعادي. ترى هي ما تبي تصيدنا، دور المفتاح. وين المفتاح؟ هذول ما يعرفوا يدوروا المفتاح. بس روان قاعد تدور، بس روان. والله صدق. يما سولفت. المفتاح راح لهم والله. والله ما ادري وينه. جاسم ليش قاعد تصور نفسك؟ بطل كبتات، خلينا ندور. بطل الدرج هنا الغرفة، بنفس الغرفة. أمبي height يا جماعة. يا جراني يو. ما تسمع. جراني قبل غلط ترى. وينه؟ بسم الله. يا جراني. جراني. اوف اوف، وين خش المفتاح؟ نبي نطلع. اوف فكرة. ليش بدور المفتاح؟ وناسة اشوف ال granny تلحقهم. لا. Sorry granny. Sorry granny. شوف تحت الزولية، شوف. تضبط أول مرة، ما تضبط ثاني مرة. صاد واحد. صاد منو؟ جاسم. جاسم ليش ما تحرك؟ خسرنا جاسم. تعبانة وقاعدة اركض من صدق، اخر شيء يصير جاسم. You win. الحين صار day 2، زين؟ طلع منو خسرنا؟ جاسم. زين، فايش راح يصير الحين؟ على حظكم ال granny قامت تشوف شوية. يعني راح تصيدنا على يعني اي ديروا بالكم، لازم تدورون المفتاح بسرعة، باكر آخر فرصة لكم. Okay؟ Okay. جاهزين حق ال granny؟ ترى ال granny الحين قوية، وشنو بعد؟ ايه. قرعت شعرها كله. قرعت شعرها كله. عشان تبي تصيدنا بس. يلا جاهزين؟ ايه جاهزين. يلا المفتاح لازم نلقاه، ترى ما يصير عيوز تغلبنا. ايه والله ما يصير. كم واحد احنا؟ ايش فيها العيوزة؟ الحين صارت تشوف. قرعت صدق قرعت. انا بشوف لما تقرع. صارت تشوف عدل. صارت تشوف شوي عدل، فلازم يكون دير بالنا. قامت تطلع صوت جديد. يا جراني قاعد تمشي غريب، يعني لا تمشي كذي. حددت علي عصايتها. فكرت هو يشوف. مو هني، مو تحت الطاولة. I'm dead. داخل. وين Granny؟ Granny هناك بس المفتاح ما ادري وين. وين المفتاح؟ ما لقيت المفتاح؟ صار لي سنة ادوره ما لقيته. وانا بعد. قاعد تشوفني. دوروا دوروا. المفتاح صعب. دور. لا والله. Sabotage. أبي تكفى please، تحبين الله، إذا تحبين الله لا تصيديني. صادوها؟ ما صادوها، okay. صادوها. حنان؟ أتوقع صادها. يا رب ما صادها. شكله ما صاد. وينه؟ دوروا دوروا، شوف ما شفنا الميكروويف. شوف شوف شوف، ما في. ما في؟ شوف هني فوق الكاميرا. شوفوا شوفوا. ها؟ ماسك حنان. صادتك ال Granny؟ شكله صادوها. يا جماعة قلت حق ال Granny إذا تحبين أنا لا تصيديني، بس صادتني. You win. وصار day 3. طبعا هالمرة اللي خسرتنا حنان. والله أنا أكثر واحدة تعبت نفسيا، لأن Granny حكرتني بالحمام، عرفتوا؟ فيعني هي وهقتني مو أنا. الحين هذه آخر فرصة لنا، إذا ما لقينا المفتاح راح ننحكر مع Granny، و Granny راح تفوز علينا. Okay؟ Okay. خلاص ما حد يخسر. كتبوا لنا بالكومنتات وين المفتاح. الحين Granny تبطلت عيونها 100% ب day 3، يعني وين؟ آخر مرحلة، أصعب مرحلة. Okay، ما كان ودنا نوصل هالمرحلة، بس انتوا صراحة ما قاعد تدورون المفتاح عدل. جماعة والله أنا تعبت، حنجرتي قاعد تعورني، يعني والله يعني أحتاج صدقوا لي بالكومنتات. يلا حتى أنتوا صدقوا. يلا. جاهزين؟ إيه. يا ولد ما لقيت مفتاح. Day 3 بلش. تطالع عدل وتسمع، فاحنا عادي نركض. ال Granny قاعد تحبيه، ما ادري ايش صاير فيها. ايش فيها Granny؟ ما ادري ايش فيها، بس okay. ندور عند التلفزيون على الطاولة. دقيقة، ال Granny عيونها متبطلة 100%. واي شكلها بتصيدني والله. حتى أنا قلت بتصيدني. لا حنان ما تشيل هناك. ايش كله هني؟ شو العبط؟ لا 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 لا. وين المفتاح؟ دوروا دوروا. هي وين شافت؟ شفتها وهي تشوف. وينه؟ ما في، ما ندور. وينه؟ شكلها Granny مو متعودة انها تبطل عينها وايد. دوروا دوروا دوروا، لا تتمشون. في مكان عم ادور، في مكان بدور بس ما اقدر. دور دور. وين وين؟ ايه. ايه. صادتني، ما رحت الدار. صادته ال granny، صادته. خسرنا. انا جيت دورت فوق هنا. أبوي، أنت ما شفت. انا جيت دورت فوق هنا عند الزرعه. تكفى تكفى بس. يا جماعة اكتشفت ان احنا عبيطين والله. حتى.